السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لجميع متتبعي قناة Profesor Canal لتعلم اللغة الإسبانية. Hola, muy bienvenidos a todos nuestros seguidores del canal Profesor Canal para aprender el español. Muy bien. Bueno, podéis suscribirse para ver nuevos cursos con nosotros en nuestro canal Profesor Canal. Muy bien. Bueno, hoy vamos a ver un curso nuevo sobre la conjugación. Vamos a ver un curso sobre la conjugación y bueno, vamos a ver dos tiempos verbales que son el futuro de indicativo y el condicional de indicativo. Muy bien. إذا في الدرس هذا غنشوفوا جوج ديال الأزمنة في تصريف الأفعال يعني لا كونجوغاسيون. غنشوفوا زمن الفوتورو اللي هو زمن المستقبل اي الكونديسيونال اللي هو زمن الشرط او لا يعني لما كنفترضوا شي حاجه ايتترا ايتترا. غنشوفوا ان شاء الله كل واحد على حده. Muy bien. Empezamos con el futuro de indicativo. El futuro simple de indicativo es un tiempo verbal que indica de manera absoluta que algo existirá o sucederá con posterioridad al momento en que se habla. يعني هذا الزمن كيشير لنا بشكل مطلق لشيء سيقع أو سيحدث بعد الوقت الذي تم الكلام فيه. يعني كنستعملوا هذا الزمن لما كنبغيو نعبروا على شي حاجة غادي توقع من هنا للقدام. حنا كنهضروا عليها في الحاضر. نعم، حنا لما كنهضروا على المستقبل كنكونوا ديك الساعات في الحاضر وليس في الماضي. يعني كنكون مثلا في الحاضر وكنهضر على وبغيت شي حاجه نديرها من هنا لقدام في السيمانه الجايه، العام الجاي، الشهر الجاي ماجي، يعني كنستعمل el futuro هذا الزمن هذا. muy bien. اذا el uso del futuro simple de indicativo en español، يعني استعمال ديال هذا الزمن ديال المستقبل في اللغه الاسبانيه. el futuro simple en español se emplea para expresar، يعني هذا الزمن هذا كنستعملوه في اللغه الاسبانيه للتعبير عن ماذا؟ una acción en el futuro، واحد الحدث في المستقبل. مثلا او مثال mañana ordenaré los documentos. mañana ordenaré los documentos، يعني هذيك كما سبق وقلت لكم الدور ديال هذيك لاسنتو يعني لاكسون، الدور ديالها هو لا انتنسيداد يعني المد ديال ديك الحركه. muy bien. اذا سانظم الاوراق غدا. muy bien. otro ejemplo. una suposición respecto al presente، يعني لما انا كنكون يعني شي حدث يعني قريب جدا للحاضر. لما كتكون مثلا هنا في هذا المثال me imagino que su oficina todavía estará desordenada، يعني لما كتكون مثلا في المنزل مثلا الام كتكون حدا يعني البيت ديال الابن ديالها، وداك البيت يعني داك الغرفه عفوا يعني كيكون فيها واحد المكتب مثلا، وبوينو كتكون كتهضر مثلا مع بنتها سعيخه وكتقول لها me imagino que su oficina todavía estará desordenada. وقيل المكتب ديالو راه مازال غادي يكون ما مرتبش، يعني راه باقي ما مرتبوش. اظن ان مكتبه الان سيكون غير مرتبا. muy bien. también مثال بحال هذا المثال هذا una suposición respecto al futuro، يعني بحال هنايا عطاونا مثال la ciencia no la acabará sin un día، يعني العلم لا ينتهي أو لا يمكنك أن تنتهيه في يوم واحد. no la acabarás tú، يعني acabarás كتعود عليك أنت. مازال نشوفوا terminaison las terminaciones del futuro، يعني la ciencia no la acabará sin un día، ما غاديش تسالي العلم في واحد النهار. muy bien. Y ahora vamos a ver las conjugaciones de verbos regulares. غادي نشوفوا تصريف ديال الافعال اللي كتخضع لنفس القاعده، يعني الاصل ديالها الرئيس ديالها ما كيتغيرش. شنو اللي كيتغير؟ كما كتشوفوا في الجدول
هذيك ار ابلار كاينه فوقها ار، ابريندير فوقها ار، بيبير فوقها اير. اذا هادوك اللي بالصفر هما كيتسموا الانفينيتيفو. الانفينيتيفو مفهوم؟ يعني لما كيكونوا في الافعال لاصقين في الافعال يعني كنسميو هذاك ديك الساعات يعني بيربو انفينيتيفو انفينيتيفو يعني باقي ما مصرفش. اذا بيربوس ريغولاريس شنو يعني؟ كاين اللي مازال ما عرفش الفرق ما بين بيربوس ريغولاريس وبيربوس ريغولاريس. بيربوس ريغولاريس هما الافعال اللي كيخضعوا لنفس القاعده، بمعنى اننا كنحيدوا لهم هذا الانفينيتيفو اللي يلاه شرحت لكم، كنحيدوه هو فقط، وكنزيدوا التيرميناسيون، لا تيرميناسيون دي الفوتورو. يعني داكشي اللي قبل هذاك الانفينيتيفو مثلا ابلار هذيك ار، داكشي اللي قبل ار ما كيتغير فيه حتى شي حاجه، ما كيتزاد فيه لا حركه لا حتى شي حاجه. اذا بالتالي كنسميوهم بيربوس ريغولاريس. موي بيان. اذا ابلار يعني كاينه ابلاري، ابلاراس، ابلارا، ابلاريموس، ابلاريس، ابلاران. يعني يو، انا، تو، انت، ال، هي. يعني ال هو يعني خاص واحد الاكسون هنايا فوق هاد ال هادي. ايا usted، nosotros نحن، vosotros يعني انتم، ellos ellas هم هن. مهم. اذا كما كتشوفوا اننا عندنا نفس لا تيرميناسيون يعني في todos los verbos de infinitivo todos los verbos de los grupos يعني de primer grupo de segundo grupo de tercer grupo. يعني عندنا نفس النهايات باش كينتهيو الافعال بمختلف الانواع. يعني النوع الاول بار، النوع الثاني باير، النوع الثالث اير. muy bien. Ahora vamos a ver la conjugación de verbos irregulares. تشوفوا دابا الفرق. يعني الفرق هنايا ما بين irregulares ان داك الفيربو ماشي كنحيدوا له الانفينيتيفو داكشي اللي في الاخر ديالو وكنزيدوا لا تيرميناسيون ديال الفوتورو، نو، بل ان هذاك الشيء اللي قبل الانفينيتيفو كيتغير، اما كيتزاد حرف، اما كيتنقص لنا حرف، اما كنزيدوا حركه اتسيتيرا. بالتالي داكشي علاش سميناهم فيربوس ريغولاريس. اذا نخليكم تقراوهم. اذا هما كيتغير في الرئيس ديالهم. يعني الرئيس باش نقصدوا به هو داكشي اللي قبل الانفينيتيفو. مثلا كابير اش ولات لينا كابري. يعني بحال زدنا واحد هنايا على هذا الحساب هذا زدنا واحد الاري حدا بي، لان كاين اللي ما عارفش بان كابير يعني كنعنيو بها يعني اللي ما عارفش بانه فيربو irregular غادي يصرفوا عادي، غادي يحيد هذيك اير وغادي يزيد تيرميناسيون تولى كابي كاباس كافا. يعني ما جاتش حتى في النطق، جات ثقيله وبالتالي هاد الافعال كيبغيو يتحفظوا. خصنا ضروري اننا نحفظوهم باش ما نلقاوش فيهم مشكل. مفهوم؟ وعقلوا عليهم مزيان. هاد الفيربوس irregulares اللي عندنا في هاد الفوتورو وهما نفسهم اللي كيكونوا irregulares في الكونديسيونال. غير الكونديسيونال عنده terminación والفوتورو عنده terminación. Muy bien. Y ahora pasamos a otro tiempo que es el condicional de indicativo. Muy bien. El condicional simple de indicativo se emplea en español sobre todo para expresar acciones o situaciones hipotéticas, así como preguntas en tono de cortesía o de sillos. يعني كتستعمل في يعني هذا الزمن هذا في اللغه الاسبانيه باش كنعبروا على احداث او حالات مفترضه مثل الاسئله في لهجه المجامله او الرغبات. مثلا لما كتسول شي واحد مثلا واش بغيتو تجيو عندنا، واش بغيتو تجيو عندنا العشيه هذه مثلا. مفهوم؟ موي بيان. اذا غنشوفوا امثله وغنشوفوا يعني باش كينتهيو هاد الافعال ديال هاد الزمن هذا. نشوف واحد المثال يعني على شكل حوار. لويس، كاين لويس وكاين فرناندو، يعني الشخصيه واحد والشخصيه جوج. لويس ديغامي، يعني لويس تقبل واحد المكالمه هاتفيه وقال ديغامي بحال حنا كنقولوا شكون اولا سي نعم بحال الو لا، هما كيقولوا ديغامي. فرناندو شنو قال له اولا لويس سوي فرناندو، انا فرناندو. شنو قال له لويس؟ قال له
pensé que no estarías aún en casa. كنقول ان مازال ما تكونش في الدار. شنو قال له فرناندو؟ قال له queráis venir, queríais, el verbo querer, queríais, لاحظوا معايا, queríais venir a las 10:30 a cenar. واش بغيتو تجيو مع 10:30 تتعشاو؟ شنو قال له لويس؟ سي كلارو، نعم بطبيعة الحال. pero a lo mejor لكن من الأفضل llegaríamos un poco tarde. نقدروا نوصلوا، يعني احتمال، يعني ما كاينش داكشي مضبوط، نقدروا نوصلوا واحد شويه معطلين. mejor llegaríamos un poco tarde. ساندرا يعني على يعني مراتو، يعني كيعاود اشنو قالت له. يعني ساندرا ديخو قالت كي llegaría sobre las 10 de la noche. قالت انها تقدر توصل مع 10 ديال الليل. دي تراباخار من العمل ديالها، دي تراباخار. مفهوم؟ موي بيان. اذا كما كتشوفوا لاس تيرميناسيونيز ديال الكونديسيونال حتى هي بحال الفوتورو، ما كتغيرش، كتعمم على جميع انواع الافعال، يعني الافعال ديال الدرجه الاولى والدرجه الثانيه والدرجه الثالثه، يعني عندهم نفس لاس تيرميناسيونيز. اذا اسهل زمن حتى هذا راه تعتبر اسهل زمن هو هذا الكونديسيونال. لاحظوا معايا اشنا هو الكونديسيونال، يعني باش يعني نكونوا ذكيين شي شويه وتقدروا تحفظوهم في ساعه هاد يعني لاس تيرميناسيونيز. الكونديسيونال هو كيتكون لنا من فعل باقي ما مصرفش، يعني بيربو في الانفينيتيفو، وكنزيدوا له لاس تيرميناسيونيز ديال امبيرفيكتو، لان هاد اياس اياموس ايايس فين كنشوفوها في الازمنه؟ راه شفنا واحد الدرس يعني في لا كونجوغاسيون، يعني شفناه في البريتيريتو امبيرفيكتو بالنسبه للافعال ديال بحال كومير ولا بحال بيبير. اذا عقلتوا مثلا كومير في يعني الفعل اكل، كومير في الامبيرفيكتو يعني زمان الماضي المستمر كيقول جو كوميا، كومياس، كومياموس، كوميان. اذا نفس الترميناسيونيس اللي كاينه في الفوتورو في الكونديسيونال. يعني الكونديسيونال كيتكون لنا من الفيربو يعني في الانفينيتيفو، وكنزيدوا له هاد اياس اياموس ايايس ايان. موي بيان، بيرفكتو. بالنسبه للوس فيربوس irregulares فنفس الافعال اللي كانوا يعني irregulares في الفوتورو هما نفسهم اللي كاينين حتى في الكونديسيونال. اشنو اللي كيتغير بيناتهم؟ غير داكشي اللي في الاخير باش كينتهيو الافعال. في الفوتورو راه عارفين هذوك التيرميناسيونز ديال الفوتورو، والكونديسيونال راه عرفنا التيرميناسيون اللي كاينه في الكونديسيونال. هذا هو الفرق. اذا كنتمنى انكم تكونوا يعني استفدتوا من الدرس ديال اليوم اللي شفنا فيه جوج ديال الازمنه، زمن يعني الفوتورو زمن الكونديسيونال. اذا الى حصه قادمه ان شاء الله.